السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كي دايرين احوالكم جميعا؟ بخير على خير. كي درتو مع هذا الجو؟ كي دايرين وليداتكم؟ كي درتو مع هذا المرض؟ الله يحفظ لي هاد الايام، سبحان الله العظيم كلشي الناس مرض. الله يجيب السلامه. كلشي فيه كحبه بزاف، السعال. الله يرفع لنا هذا الوباء، ما عرفناش واش اوميكرون ولا ديلتا ولا كورونا ولا اش يكون. المهم الله يحفظنا ويحفظكم جميعا. المهم راه كلشي ضاربو البرد وكلشي فيه كحبه. اليوم ان شاء الله جبت لكم جوج ديال الوصفات اللي بالنسبه للكحبه او السعال مخيرين قسما بالله. انا مجرباهم بزوج، الا عن تجربه راه مخيرين. نتمنى ان شاء الله تجربوهم، ونتمنى ان هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم ما مرض ما والو. المهم الوصفات كالتالي عندي. نتمنى ان شاء الله كي قلت لكم حتى حد ما يكون مريض، والله يجيب الشفاء للجميع، والله يجعل ربي يرفع عنا هذا الوباء. هنا عندي هنايا جوج دروسه ديال الثومه، ولكن راه جوج دروسه راه كبار بحال قلتو. كل واحد كانتو كتشوفوا كل واحد بحال فيه شي 3 ديال الدريسات. راه عندي كبار وجوج. انا عندي معلقه صغيره ديال الزعتر، وعندي هنا معلقه كبيره ديال فليو، وعندي هنا كاس ديال زيت الزيتون، ها هو كتشوفوا ما عامرش بزاف، وتقريبا قدو ديال الماء. الطريقه غادي نوريكم كيفاش غادي ندير لهم. اولا غادي نجيب واحد عمود المهراز، غادي نقبض هاد الثومات، غادي غير نوريك عليهم شويه بحال هكا، غير هكا باش يبقشوهم. شفتوهم بحال هكا. غنديرهم في هذا الاناء. نتوما باش مع بلاص ما بغاوش بحال هكا. صراحه هاد الوصفه عطاتها ليا بنت خالي شحال هادي، وكنديرها صراحه راه نسيتها شحال هادي ما بقيت درتها، وسبحان الله من بنتي جاتها الكحبه وبقات فيها شحال ما خديت. درت لها انتيبيوتيك، الدواء جات سميتو ديتها للطبيب والو، وحق الله العظيم ما بغاش تبرا. وانا نتفكر هاد الوصفه سبحان الله العظيم، ودرتها لها على مده ديال يومين، قسما بالله الى يومين ما بقاش فيها نهائيا الكحبه الى يومنا هذا. صافي كندير هذوك جوج دروس اللي قلت لك، هما راه ماشي جوج دروس، يعني راه 6 ديال الدريسات ديال الثومه العاديه. غادي ندير ديك الزعتر، وغادي ندير فليو، وغادي ندير داك كاس ديال الزيت، وغادي ندير عليه كاس ديال الماء. هاد المكونات كلهم غادي نخلطهم، وغادي نديرهم فوق البوطه، وغادي نخليهم يطبخوا مزيان. بوطه ناقصه بزاف بزاف بزاف، تكون ناقصه لاقصى درجه، يبقاو يطبخوا حتى ما كيبقاش حتى نقطه ديال الماء في هاد الزيت. كتبقى غير الزيت بوحدها، كنبقاو كل مره كنقلبوا حتى كنلقاو الزيت ما بقاوش فيها دوك النقيطات ديال الماء. ملي ما كيبقاوش لينا فيها دوك النقيطات ديال الماء، عاد باش كنخليوه تقريبا ساعه حتى كيبرد مزيان، وكنصفيوها وكنديروا لها بحال انتيبيوتيك. كنشربوه 3 مرات ديال في النهار، معلقه الصباح على الريق، ومعلقه في وسط النهار، ومعلقه قبل من النعاس مباشره. واللي عنده الدراري الصغار من الاحسن انه اش يدير لهم، يقبض هذيك الزيت يدهن لهم تحت باطهم، يدهن لهم صدرهم وكاع الجنيبات ديالهم مزيان. هما راه حتى الناس الكبار، غير عرفتي دابا الناس الكبار ما غاديش يبغيو ريحه الثومه وريحه الزيت هكا تبقى ليهم، ماشي بحال الدراري الصغار غادي يعني الا درنا لهم راه كيقبلوه. دابا غادي نرد هاد الكاسرونه غتطيب كي قلت لكم في نار هادئه او مهيله بزاف بزاف بزاف، وغادي نرجع معكم باش نوريكم الوصفه الثانيه ان شاء الله. شوفي مزيان الوصفه الثانيه هي هذه. عندي جوج زنبوعات، زنبوع ماشي الليمون وماشي الحامض، الزنبوع. وعندي هنايا زيت الزيتون، وعندي هنايا العسل الحور. العسل الحور ماشي البيض، دائما اما يكون هذا الاحمر، ولا من الاحسن اللي عنده الكحل كان احسن.
غادي نقبض دابا هاد الزنبوعات غادي نعصرهم. الزنبوع دابا راه موجود، نقرب لكم باش تشوفوا. غادي نعصرهم مزيان. والله العظيم الا حتى هاد الوصفه راه مجربه وقالتها ليا واحد السيده غير البارح، حتى هي مسكينه عرفتي شنو شافت الويل مع الكحبه ما بغاتش تحيد منها، حتى هي قالت لك ما خلاص الطبيب ما خلاص. وسبحان الله العظيم حتى هي قالتها لها واحد السيده، وانا نقول لها على ان شاء الله غادي نجرب هاد الوصفه ديالك، والوصفه اللي اصلا انا كندير اللي هي كي قلت لكم وليدات في الاول. غادي نجيب واحد القرعه ديال نسكافي. انا كانت عندي اصلا نسكافي تقالت ليا منها، غسلتها مزيان غسلتها بلا ما طيب عقمتها. غندير فيها دابا هاد الزنبوع تقريبا دابا راه نص كاس، هذا نص كاس صغير. نجيب واحد المعلقه وغادي ندير فيها جوج معلقه صغيره ديال زيت الزيتون. نخلطوه مزيان. غادي نخليوه يتجانس لينا مزيان. وهذا ما غادي نشربوه لا في الصباح ولا في وسط النهار، هذا غادي نشربوه يوميا حتى نبغيو نعسو. غنشربوا معلقه كبيره مزيان غادي نشربوها ونعسو. دابا انا درت لكم جوج ديال الحلول، اما ديروا الزيت اللي فيها الثومه والزعتر وفليو، اولا ديروا الزنبوع مع العسل الحر وزيت الزيتون. انا غادي نخليهم تيذوبوا. واللي بغى يقوي المناعه بصراحه انا هذا خديتو راسي، ماشي راسي الزوج ديالي خداه البارح وقلت علاش ما نشاركوش حتى هو معكم. هذا عندي هذا هنايا تقريبا اكثر من نص ربعه ديال العسل، اكثر من غادي نص كيلو تقريبا. وعندي هنايا عبقر، راه غتكونوا كتعرفوه بزاف. العقبر هو هذاك سبحان الله العظيم داك واحد النوع ديال العود بحال عود هكا كيسدوا به النحل، كيسد به دوك التقيبات اللي كيدير فيهم العسل. سبحان الله العظيم هذا العقبر راه مخير بزاف كيقوي المناعه 100%. داكشي باش الناس دابا اصلا ولات المناعه قليله عند الناس بزاف، من الاحسن يشريوه ويشريو العسل. راه العسل واخا هو غالي ولكن راه كنصدقوا كنشريو الدويان كثار بزاف كنشريوهم وما كيليقوا ليناش. هذا العسل اصلا انا عندي، وهذه القريعه ديال العقبر شريتها ب 80 درهم. ها هي دابا هذه القريعه كلها ها هي كي كتشوفوا هي راه جديده. يلا غادي نحلها قدامكم، نتمنى انها تحل ليا مزيان بلاتي. ها هي تحلات، هانتوما كتشوفوه شفتوه كي داير.
شفتوه كيكون داير بحال التراب، بحال المهم فيه واحد الريحه مجهده بزاف بزاف. صافي انا هاد القريعه قلت لك خديتها ب 80 درهم، هو اللي خداها راجلي. غادي نديرها ليه دابا في هاد العسل كله وغادي نخلطو مزيان. ويوميا يوميا قبل النعاس، سواء اللي مريض ولا اللي ما مريضش، هادشي راه ماشي غير اللي مريض، هادي كتقوي المناعه. وكي قلت لكم هاد الايام الناس راه المناعه ديالهم ناقصه بزاف. صافي نبقى نخلطو مزيان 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 هكا. هانتوما كتشوفوا كي كيولي اللون ديال العسل، شفتوه. صافي يوميا كنشربوا من كناكلوا منه معلقه صغيره. ونتمنى ان شاء الله تجربوا هاد الوصفات اللي قلت لكم. وعلى ما تكمل ليا الوصفه، طيب ليا الوصفه ديال الثومه والزعتر وفليو والزيت والماء، صاد غادي نرجع معكم ان شاء الله. هانتوما كتشوفوا ما عرفتش واش كيبان لكم مع الشعه ولا لا. المهم راه ما بقاش كاع فيها حتى شي نقطه ديال الماء. هانتوما كتشوفوا حتى نقطه ديال الماء ما بقاش فيه. ديك الماء داك الماء كله هو شرباتو الزيت. صافي دابا غادي نديرو، دابا غادي نصفيه. غادي نخليه حتى يتصفى على خاطرو. وغادي نديرو شي قرعه ديال الزاج حتى هي معقمه وصافي. نتمنى انكم تجربوه، راه غتجربوه لانه راه مفيد بزاف، وخصوصا في هذه الايام. الله يحفظ لي كل هي عامره يا امراض وكاع الناس كيكحبوا، الله يجيب السلامه.